السلام عليكم، كي دايرين اخواتاتي احباباتي؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنىكم تكونوا بخير ودوزتوا هاد العطيله ديالكم بخير وعلى خير، والله يعطيكم الخير والتيسير وكل ما تمنيتوا في حياتكم. وكنشكر كاع اللي كيتابعوني، وكنشكر كاع اللي كيسول عليا: حنان اختي، ما كي غبتي هاد الغيبه؟ وكنشكر الناس اللي دخلوا عندي جداد، والناس القدام اللي هما اللي عاونوني في القناة ديالي، والناس الجداد. الحمد لله، واخا ما تلوحش الفيديوهات، كل نهار تلقى الناس جداد عندي في القناه، كل نهار كل نهار كل نهار، وكنشكركم بزاف. والناس اللي سولوني ولا شي حاجة وما رديتش عليكم، عذروني، الله يعطيكم الخير. اخر فيديو ديالي هو الفيديو تاع التبريمه اللي كان زوين وصراحة وفي كومونتيرات زوينين. واني من بعد داك الفيديو واحد 3 ايام وقعت لي واحد الفاجعه، نتمناها خير ان شاء الله القدام. وكان مول الدار وقع له واحد المشكل مسكين، الله يجعل ربي ينزل عليه الرحمة ديالو يا سيدي ربي. ونبغي الدعاءات ديالكم مول الدار ديالي. يعني من داك الفيديو ديال التبريمه يومين من موراه ما يعني عشت معاناة، والحمد لله، اللهم لك الحمد. واليوم البنات جيتكم، واخا غنطول عليكم شوية الفيديو، ولاني بغيتكم تصنتوا لي. اليوم جيتكم، وقع لمول الدار واحد الفاجعة وعانيت فيها الصيف كامل، عانيت فيه. ونتمنى تدعيو معايا الله يجيب الرحمه، يعني الله يجيب الرحمة وينزل عليا الرحمة وينزل على مول الدار ان شاء الله العفو ان شاء الله يا ربي. وما عرفتش انا راه هذا الفيديو كنتمنى شي شهر دابا كنقول ندير لكم فيديو، ندير لكم فيديو، واليوم قلت مزعم صافي. انا البنات المتتبعين ديالي، الناس اللي كيتقداو من عندي، مرحبا بكم. راني ما حبستش لكم الكوموندات، خدامه غاديه، ولاني باش ندير فيديوهات وداكشي هو اللي حبس، الفيديوهات اللي حبس. اما الخدمة ديالي ما كنحبسش عليها الحمد لله، وكنشكر الناس والثقة ديالهم فيا وحق الله العظيم. وسمحنا راه الصيف هذا. المهم البنات نكمل لكم. انا دابا وقع المشكل هذا المول الدار، ودابا بغيت نتحول لحقاش كاينه واحد الظروف وما قدرتش نعاودها كاملة، وباختصار غادي نتحول من العيون وغادي نمشي للداخل. عندي دويره تما حتى نشوف مول الدار شنو غادي يوقع ان شاء الله بالصحة والسلامة. من بعد نعاود لكم الفيلم كامل، مازال شوية راني ما عرفتش كيفاش غنعاود لكم. ان شاء الله غادي نتحول للداخل، غنتحول للداخل. ولاني السلعة ديالي راه السيد اللي كنت قدام من عنده الحمد لله ساكن قريب لينا في البلاد، عنده transport ديالو، كل شيء غادي يبقى يوصلني، كل شيء غادي يبقى يجيني، وغنشارك معكم السلعة اللي غتوصلني والسلعه اللي باش كنخدم. الحمد لله هذا مو السلعة اللي كنت قدام من عنده حدانا في البلاد، وعنده التوصيل ديالو، دوك الصطافيطات الكبار اللي كيصيفط فيهم. حتى حاجة ما غادي تتبدل، غتبدل عليا غير انا انني مولفه هنا وداك الشيء، وغنمشي لواحد البلاد واني الحمد لله حتى هي ناسها طيبين وناس الجودة والكرم، نواحي تارودانت، والحمد لله. هاد الشيء قسم الله ومرحبا به، واخا قاصحة شوية الحمد لله. بغيت ندير الفيديو بواحد الطاقة ما بغيتش نديرو، هذا وين شي شهر وانا كنقول ندير هاد الفيديو وما سخرش الله، وقلت نزعم لحقاش ما بقى ليا والو، انا هازه الفراش وداكشي وخصني ضروري نهضر معاكم هنا وباقا هنا، ماشي تا نمشي ليا وندير لكم فيديو تقولوا كيفاش ولا. الحمد لله انا باقا في داري دابا، وين الرحيل كلشي مهزوز صافي، كلشي تهز. النص ديال الفراش راه ديتو، وجيت دابا باش ندي انتقالات تاع ولادي عاوتاني وغنديهم ونرتبهم في مدرستهم ونشري ليهم كتبهم ومسائلهم، عاش نجي ندي الفراش كامل. هي وين الحمد لله، اللهم لك الحمد. اللي جا من عند الله مرحبا به. يعني البنات غنعطيكم واحد الطاقة، نكونوا قويات، نكونوا لاله ومولاتي، نصبروا على رجالاتنا وعلى وليداتنا، واي ابتلاء كيجي والا في فرج. والحمد لله عطانا الله القوة مع وليداتي ودوز الصيف مزيان والحمد لله. اليوم جبت لكم واحد الماسك جبت لكم واحد الماسك قبلوا عليا زوين، هو ديال هاد عرفتي هاد الايامات مع السفر انا كنمشي ونجي ونطلع على مول الدار ونمشي لداري، مع كانوا خاصينها شي اصلاحات وداكشي صراحة تشوطنا. ولكن الحمد لله قبلوا عليا، الحمد لله، اللهم لك الحمد. كثرت عليكم، اني بغيت نعاود لكم وما عرفتش الطريقة باش نعاود، والحمد لله عطيتكم نقاط. وتابعوا معايا الفيديوهات ان شاء الله. غنمشي لداري واخا في البلاد وغنشارك معكم بزاف ديال الحوايج تما زوينين، اللهم لك الحمد. البنات اللي سولوني على العكر الفاسي راه كاين، ها هو زوين، هو اللي كنخدم به التبريمات، فن يا سلام. كاينه هاد الباطه البنات ب10 دراهم، هاد الباطه ب10 دراهم، وكاينه هاد الباطه كبر منها ب20 درهم. هي ها البنات راه شحال كيسولوني، راه كاين موجود، وغندي معايا بالكثرة للبلاد. ولكن الحمد لله انا عندي العطار اللي غادي يبقى يجي، وحتى انا غنفوت شهرين 3 شهور وغنجي ندي تقديتي بالكثرة، وديك الساعة حتى الا بقات خاصني حاجة ماشي مشكل يصيفطها لي، حتى حاجة ما صعيبة الحمد لله. كاين التوصيل، كاين transport، كاين كلشي الحمد لله. بالنسبة للعكا الفاسي راه هو اللي تنخدم بها انا التبريمات، راه يا سلام. بالنسبة للنيله حتى هي ها هي موجودة، وغندي واحد الكثرة، مازال ندير شي فيديو تما ونصور لكم الكثرة اللي غندي باكيني تبارك الله باش نبدا السلعة عندي موجودة. بالنسبة للماسك البنات جبت لكم ماسك عراق السوس زوين، الحروق تاع الشمس بالنسبة لهاد الصيف ياك. وغندير لكم ان شاء الله مورا هاد الفيديو غندير لكم واحد التبريمه واعرة ديال الوجه بالقشور ديال البيض البلدي ومسايل ان شاء الله. غادي نحاول هاد اليومين من حدي باقا ما مشيت غادي غنشاركها معكم. بالنسبة للبنات عندنا هنا عراق السوس، وهنا عندي الروز مطحون. هانتوما غنتبع معكم كيفاش غنخلط. وبالنسبة لهنا خواتاتي كاينه عندي هنا مايزينا وهنا حليب نيدو، هنا مايزينا وحليب نيدو وعراق السوس والروز مطحون، غادي نخلطهم اما بدانون مسوس اما بالمورد. كاين اللي ما يجيش معاه المورد غادي يدير دانون مسوس، كاين اللي المهم اللي بغيتو اللي حبيتو. الله يجعل غير الخيار تحكوه والماء ديالو، ولا البطاطا تحكوها والماء ديالها حتى هو يا سلام. المهم انا فضلت المورد صراحة، كيمص لينا داك الصهد اللي كيكون في الوجه ديال الشمس كيمصوا لينا. ودابا غادي نكمل معكم الفيديو كيفاش غنخلط الماسك، وقبلوا عليا الله يعطيكم الخير. ما تنسونيش بواحد ال commentaire زوين اللي رجع فيا الحيوية، راه اختكم الحمد لله اللهم لك الحمد. غير تعاونوا معايا وما تنسوش لنا واحد ال like، والله يعطيكم الخير بالناس القدام والجداد، وكنشكركم بزاف على الثقة ديالكم فيا. يلا تبعوا معايا كيفاش نخلط الماسك. بالنسبة خواتاتي الماسك انا هنايا غنخلط كلشي في هاد الباطه. عندي الروز قياس شي 2 دراهم وشي 2 دراهم ديال عرق السوس. المقادير راه 2 دراهم، نتوما خذوا 2 دراهم من الحاجة. القياس تاع مايزينا ديروا شي 3 المعالق كبار، وحتى حليب نيدو اللي عنده نيدو زعما غيدير 3 المعالق كبار. يعني غنخلط كلشي. هذا ماسك يا سلام. ومازال غندير معكم الكريم ديالو ديال عراق السوس والصابون ديالو والسيروم ديالو. انا راه غير هذا الفيديو غير اختصرته باش نهضر معكم، وتوحشتكم البنات وسمحوا لي على هذا الغياب، راه الظروف وصافي الحمد لله. بالنسبة اجي نصر الله راه غير قلت لك صورني، وقف هنا هكا، وقف هكاك، بسم الله. غادي ندير معكم كماسك عادي. هانتوما راه خلطت كلشي في الباطه. غنحاول نحل هاد القرعة باش ما نبقاش نرش ونوحل. بسم الله. الا ما كانش المورد موجود ولا دانون مسوس تقدري غير تحكي بطاطا ولا ما ديالها تصفية صافي وتخلطي به، ولا الخيار. بالنسبة للماسك ديالنا هانتوما البنات ما غديروه جاري بزاف وما غديروهش خاطر بزاف. ها شفتوا هذا راه ماسك ممتاز حتى بالنسبة للتصبغات اللي عندنا في الوجه، راه ما تتبقاش، لحقاش تبارك الله عراق السوس راه معروف ما شاء الله على الوجه، والروز مطحون حتى هو معروف، مايزينا ما شاء الله اللهم بارك، يعني الحليب نيدو غبرة راه ما شاء الله كلهم مواد زوينة. انا اكتفيت بالمورد صافي، اللي بغيتو نتوما اللي كيجي مع وجهكم. بالنسبة للوجه الا كان فيه الصهد، الا كان فيه الصهد وبغيتي تحيدي داك الصهد، الماء ورد. الا ما كانش كيجي معاك الماء ورد، صافي ديري الماء الخيار ولا الماء ديال البطاطا. بالنسبة للخواتات، سمحوا لي، راه غير انا وليدي هذا الفيديو، غير قبلوا عليا، وحق الله كيما جا قبلوا عليا. وما تنسونيش في شي commentaire، الله يسهل عليكم ويكون زوين، الله يحن عليكم. بالنسبة للماسك ديالنا، ها هو، ما جاري ما خاطر، ها هو. يا سلام البنات على هذا الماسك، والله العظيم راه درتو، علاش درت لكم الفيديو، غير انا باقي ما زعمتش باش نحطو بحال هكا في وجهي ونهضر معاكم وداكشي، وسمحوا لنا والله العظيم. المهم ماسك، يا سلام هذا الماسك. ومازال غندير معكم الكريم ديال عرق السوس، كاين الصابون ديالو، كاين السيروم ان شاء الله بحول الله. وكنشكركم البنات. ديروا مده 20 دقيقة في وجهك، ديريه مده 20 دقيقة وحاولي غلظيه غلظيه باش يجر منك داك الصهد وداك التصبغات، تبارك الله ما تتبقاش. لو كان تشوفوا اش داز عليا انا في هاد العطلة والسفرات والشمس وهادي، والله العظيم. ويني الحمد لله غير كنجي لداري كنحاول نعالج. وحتى التبريمه اللي غندير لكم من مورا هادي برحمة الوالدين اللي الناس تبارك الله، حيت كنبيعها تبارك الله الناس كيرحموا لي الوالدين عليها، على اللي عندها الكنف قديم وعندها داك التصبغات اللي هنا الكحوليه، اللي عندها الشمس ضارباها، ما شاء الله تيولي وجهك كي المراية هاك هاك ما كيدير. تقدري ديريه ليديك، تقدري ديريه لعنقك، ما شاء الله. التبريمه هي ديال الوجه، ماشي هذيك اللي درت معكم ديال الحنه، وفيها مسائل زوينه. وتابعوا معايا ان شاء الله، غادي نزعم ملي باقا ليها 3 ايام ولا هذا، غنحاول ان شاء الله كل نهار ندير فيديو باش نختصر، بعدا نمشي واحد السيمانة عاش نقاد حوايجي ونبدا معاكم عاوتاني روتينات زوينة تما ديال البلاد، الفلاحة وداكشي زوين كيعجبني صراحه. واخا غادية العقل ما كاينش وملفه هنا وداكشي، ولاني ربما عاوتاني حتى تما نلقى الحباب ونلقى الناس زوينين ويعفو الله على راجلي وتجمع الشمل ان شاء الله وترجع المياه الحمد لله مزيانه. كنشكركم، الله يسهل عليكم، والله يلاقينا معكم شي ساعة زينة ان شاء الله. امي عليكم زكا ما تقطعش، ولدي شافني كنبكي بغى يقطع، لا ما نبكيش الحمد لله، غير سمحوا لي، غير مرة مرة كتجيني هذه، ما عادي الحمد لله، هذه هي الدنيا، اللهم لك الحمد. كنشكركم وديروا هذا الماسك وقولوها لي في ال commentaire، راه زوين يا سلام الوجه. وكنشكر الناس، هذا الماسك راه غير درتو غير باش غير نهضر معاكم ونتحدث معاكم وصافي، اما راه الخاطر ما كاين. واني الحمد لله، الله يسهل عليكم، تعاونوا معنا، ديروا لنا واحد ال like واشتركوا هذا الماسك مع الناس، لحقاش دابا الصيف الناس راه خرجوا كيديروا جولات، يعني الشمس تاكل الوجه واليدين. وهاد التبريمات ان شاء الله اللي تاهي غنديرها معكم، وغندير معكم واحد املو ما شاء الله حتى هو في الطحانه، يعني كنحاول غادي نسربي هاد الشيء في هاد الايام اللي باقا انا هنايا صافي. يلا موح عليكم، وطلبوا معايا العفو الراجل ان شاء الله ويتجمع شملي، وان شاء الله نمشي لهاد البلاد وما تكونش عليا شي غمه، يعني نقدر ما نولفش ولا شي حاجة. انا محاولة عاطي راسي الطاقة ونتمنى ان شاء الله نولف. وساعتكم مباركة وما تنسونيش الحباب، وبسلامه عليكم اخواتاتي.